مرحبا نجله. انا على الشيطان ما هي الا جارتنا، ايش اقول انا؟ تستعملني في الصاله بتاعي ومكانها في عظامي وسكت. صح عليها على خاطرك، اما من الباب راه. انا نعمل حاجة ساعة انا اللي نحبها انا، اخي واحد لازم يحب روحه، ومن بعد نعمل حاجة اخرى، من بعد تو نعمل القهوة وال restaurant تو نعملهم ان شاء الله. ان شاء الله. لافريات نشمهم شمان. اليوم عملت كافيتيريا، غدوه مثلا نعمل supermarché كبير، نهار اخر نعمل شركة كبيرة، شركة عقارية وندخل في العقار، من بعد نعمل اراضي سقويه ها ونبدا في الوسق. خديت عبد الرزاق وعندي علاقة مع عبد الرزاق. فاصل ثم نعود، نطلع فاصل، نطلع فاصل، نطلع. دروس VIP مع نجله التونسية. ايش معناتها دروس VIP مع نجله التونسية؟ كي دخلت نلقى واحد انا واقفة وهو شاد التليفون هكا. وقتها انا ذاك فكيت له التليفون، وقفت الفرقة. شنو شاد التليفون؟ شاد التليفون نتاعو يصور فيا هكا من لوطه. انت زاد عملت portable، عامل فيها رجل اعمال. يا عارفي ما نعرفش كيفاش كنا عايشين من غير هالبورتابلوات يا عارفي.